ما جابل. ايش تسوي يا امي انت؟ سوي حليب. سوي حليب يا امي؟ سوي حليب، سوي قهوة، سوي شاي، سوي علوم، يا. ذبيحة. سوي يا امك عشان جاي هيا انت. ذبيحة وبيل، ذاك ذبيحة ميري شيخ. ايوه جاء شيخ. جاء شيخ حق باكستان. نعم نعم يا امي. حياك الله والله. الله يبقيك يا امي. يا مرحبا. يا مرحبا. يا مرحبا. هذا شيخ. شيخ ابو يزيد. شيخ ابو يزيد. أبو يزيد. هلا مرحبا يا امي. انت قهوه ولا هلي شوف هلي؟ حليب. ما شاء الله ما شاء الله. حليب. أوه. هذا عمر. عمر. عمر قثامي يا شيخ. يلا انا عندنا رجال حياك الله. ضيف. حياك الله يبقيك. وين قريب هذا؟ خليه يجي 10. ما ادري هو وين. حياكم الله. كانوا انتم قريب. حياكم والله. تفضل. ايه تفضل. يلا شكرا.